بونجور تو الموند. اليوم حنديرو معاكم خبز الفرماج. هذا لو بان فروماج يجي بزاف خفيف، يجي كي القطن. جو سي يعجبكم. الوغ شوفوا معايا هنايا في الكاسرونه حطيت كاس، الكاس اللي يرفد 200 حتى 220 مليلتر تاع الحليب. لازم يكون سخونه، راكو تشوفوا لا فابور راهي تطلع. علاش لازم يكون بيان سخون؟ باش نحطو الفرomاج يذوب هذيك لا شالور. الوغ هنا عندي فرomاج بورسيون، هنا درت 200 غرام. ديروا نيمبورط فرomاج اللي يجيكم بنينه. هنا نحط لو فرomاج ديالي كي راهو الحليب تاعي راهو سخونه. نحرك نشوف لو فرomاج تاعي راهو يذوب. شوفوا هو فوالا. كي نشوف هنا لو فرomاج ديالي داب، هنايا نحطو في لا كوب دو بيترا. هنا ما يسحقش بزاف العجين، نعجنوه واحد 5 دقائق بركا. دوك هنا الحليب تاعي نخليه يولي شويه تياد باش نقدروا نكملوا لي زانغريديون تاعنا. او ميم طون نقول لكم لي زانغريديون. عندنا ان كوياره كافي تاع الملح، عندي 20 غرام تاع لا مارغارين تكون غامولي، عندي 4 كاس تاع الزيت، عندي ان كوياره سوب تاع السكر، عندي ان بلون دوف، وعندي 10 غرامات تاع خميره الخبز. ديروا ان كوياره سوب. وبيان سور الفارينه. دوك هنا عندنا ميزاننا نشوفوا شحال يرفد لنا الفارينه. حنكيلو بالكاسه. الوغ نحط الزيت اللي قلنا 4 كاس تاع الزيت. تحبوا ديروا زيت زيتون، تحبوا ديروا الزيت عاديه كيما تحبوا. نحط ان بلون دوف، نحط مغرفه كبيره تاع السكر. او ميم طون نخلط. لازم الحليب تاعكم يكون دافي كي نجي نحط الخميره، ما لازمش يكون بزاف سخونه. هنا نحطوا لا مارغارين اللي قلنا 20 غرام. هنا تاكدت بلي الحليب تاعي ولا تياد. هنا نحط الخميره اللي قلنا 10 غرامات، ونبدا نحط الفارينه ديالي. نبدا نحط الكاس الاول. بيان سور الفارينه لازم نسيروها باش الخبز تاعنا يجينا خفيفه. ونزيدو الكاس الثاني. هنا نحط الملح اللي قلنا 10 غرامات ونخلط ونشوف. هنا نزيد الكاس الثالث، والكاس الثالث نحطوه بشويه بشويه. نبدا نحط نص كاس ونشوف. العجين تاعنا لازم يكون شويه جاريه. انا حطيت 2 كيسان ونص تاع الفارينه. هنا منزيجه. شوفوا لازم لا تكستور تاعو تكون هكذا، يكون جاري. شوفوا العجين تاعكم كي يكون جاري الخبز تاعكم يجي بزاف خفيف. هكذا ما نزيدلوش. دوك هكذا نخليه يتعجن واحد 5 دقائق. نعجنو بلوكا، نستعمل لا فويا، ما يطلبش بزاف العجينه كما قلت لكم. نخليه يتعجن 5 دقائق. هنا جازو 5 دقائق وهو يتعجن. هنا نحكم الريسيبيون تاعي ندير فيه شويه زيت. تقدروا تعجنوا بيديكم، تعجنوا كيما تعجنوا الخفاف. لاباط هذه تجي بزاف خفيفه، تجي شغل جاريه. الوغ تعجنيه كي الخفاف، تخبطي فيه واحد 5 دقائق هكذا كنتي تخبطي فيه. فوالا شوفوا لاباط تاعنا. ديروا الزيت في يديكم باش تقدروا تحكموا فيها. درت الزيت باش نقدر نتحكم فيها. شوفوا دوك هكذا نخليها تخمر. نديرها في ماليمونتير وكي تخمر نقولوا لكم ان شاء الله. هنا راهو خمر. ندير شويه يدي في الزيت. هنا شوفوا استعملوا زيت زيتونه كي تجيو تفاصونيو الخبيزات تاعكم.
تقدروا ديروا خبزه كبيره ايكم تقدروا ديروا كيما حندير انا، حنديرهم انديفيدوال. ندي غازي لاباط تاعي. شوفوا كي تشوفوا هاد لي بو تعرفوا باللي الخبز تاعكم ما يخرجش بزاف خفيفه. شوفوا انا الباطو تاعي دهنتو بلا مارغرينا. نديرو خبيزه تاعنا، ندير عيني ميزاني. يخرجونا 4 خبزات. ندير لو بولاج او ميم طون نخرجوا الهواء اللي فيها. فوالا ونحطها ديريكتومون في البلاطو. نزيد ندير لا دوزيام. هنا ندير شويه يديه في الزيت ونابلاطي. نحبط لاباط تاعي. هنا درت ان فونتي، درت له شويه قهوه ودرت له شويه حليب. الوغ شوفوا هنايا ندير واحد لي موتيف. ما نقطعش لاباطا، ندير لي تراس برك. فوالا. وهنايا شوفوا هنا عندي لو فروماج باش نغابيه. لو فروماج ما نديروش دوكا، كي نشوف قعدوا لي 5 دقائق الخبز تاعي يطيب باش نحط لو فروماج غابيه باش ما يتحرقليش لو فروماج. هنا شوفوا تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش. هنا عندي معدنوس مجفف يعطي له طعم، تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش، سي فاكولتاتيف. الوغ شوفوا دوكا هكذا لو فور تاعي راني شعلاتو على 200 درجه مئويه. دوك هنا الخبيزات تاعي نخليهم يخمروا بصح ما نخليهمش بزاف يخمروا، نعطي لهم 15 دقيقه لو طون يخمر لي شويه. ما لازمش تخلوهم بزاف يخمروا. كي نشوفهم طلعوا شويه خمروا ندخلهم للفوغ كيما قلت لكم على 200 درجه مئويه، يكون بيان سخون لو فوغ تاعنا. شوفوا جبدتو باش تشوفوا معايا. غير نشوف خدات حميره من التحت. انا نحبط لو بلاطو ديالي تحتها ونشعلو من الفوق. نعاود ندخل البلاطو ديالي. شوفوا معايا الخبز تاعنا طاب يشهي. شد لي طون دو كويسون 10 دقائق. 5 دقائق الاولانيين جبدتو درت له لو فروماج غابي، عاود حبط البلاطو لتحت وشعلت له من الفوق فونتيلي وتحمروا لي. شوفوا الخبز تاعنا يجي يشهي. شوفوا راهو سخونه، شوفوا كيفاش يجي يشهي، يجي كي القطن. انا نقول لكم هذا الخبز روعه، جو سي يعجبكم وديروه. شوفوا يطيب مليح، يجي بزاف خفيف وسخون. يا دو بريفيرونس نخليه حتى يبرد خير، بصح نوريه لكم. شوفوا يا دو بريفيرونس نخليه حتى يبرد. شوفوا بسم الله يجي بزاف خفيف. شوفوا وباك تقولوا يجي معجن، شوفوا يجي فيه تقابي. شوفوا كي تشوفوا الخبز يكون فيه تقابي تعرفوا بلي روعه. شوفوا نتوما ديروا له هكذا هو يطلع باش تعرفوا يجي كي القطن. شوفوا الخبز بزاف هايل وناجح 100%. كما قلت لكم الكيله اللي كيت بها جاوني 2 كيسان ونص تاع الفرينه في كاس حليب. كاين فرينه اللي تشرب، فرينه اللي ما تشربش. نتوما ولا شفتوا تقدروا تلحقوا حتى 3 كيسان، تقدروا تلحقوا حتى 3 كيسان. الكاس الثالث حطوه بشويه بشويه. شفتوا كيفاش تكون لا تكستور تاع العجينه تاعنا تكون جاريه، ما لازمش تكون شاده روحها باش تنجحوا فيه والخبز تاعكم يخرج هايل. با فورسيمون لازم تعجنوا بالبيتران. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت تاع اليوم. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم، يجيكم جديد. على بروشين.